مستعد bien sûr. مديت ولا؟ مستعد، مديت. مديت. مديت، ونزيد نفهمك باللي نجي. اذا قادر زيد تمد يعني ماذا بينا على المنصة تاعنا، يعني انك تطرح النداء ولا اللي تعرفوا باللي ما عندوش انك مستعد تمد. النداء اللي ما عندوش. ما عندوش، وانك مستعد، انت مولا خير وانا شفنا يعني وجهك. اللهم بارك، اللهم يعني بارك. انك مستعد انك تمد كبش لله في سبيل الله. ايه مستعد يعني نمد الواحد يعني. انا مستعد نمد خروف من les moyens تاعي للناس اللي ما عندهمش خروف واحد، فهمت؟ اللي نقدر عليه نمدو، اللي ما نقدرش عليه ما نقدرش، بصح راني مستعد ورانا دايرين الخير، وانا حنا نبيعوا للناس هنا ويروحوا يعاودوا يبيعوا يديروا زرابيل.